خاصنا حتى حاجه، ما كان خاصنا حتى حاجه. وحنا هذه النقطة اللي وصلنا لها راه اللهم لك الحمد، وحنا كنشكر الله عليها. والشعب راه مدرك ما هي توصل نصف النهائي، واول مرة غتلعبها. وهذه البطولة كانت كتلعب من قبل، وال président كان في السجن انذاك. الحمد لله على كل شيء. الدراري كانوا متاثرين، مشاو قبل النهار. الحمد لله استدرك الموقف السي فوزي لقجع بمداخله من السي مختاريد اللي كنشكروه. كاين. السي مختاريد تنشكروا على التواضع، لانه جا عندي حتى المنزل ديالي ودوز لي سعادة سي فوزي القجاع اللي كنشكروه. هو اللي قال لي حبس الدراري وحنا معاهم، وصيفط لينا الحمد لله شي الملتزمات اللي كانت خاصة الدراري تما، مثلا فهمتي شي حوايج، هي غير زعما راه متبع. هذه كانت مفخرة اللعابه تبارك الله، والحمد لله. والله يخلينا احسن شعب في العالم. المغرب بلد عظيم بشعبها العظيم وبملكها الرائع اسد الاطلس. وشكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء. المرة الجاية اللقب ان شاء الله. خاصنا حتى حاجه، ما كان خاصنا حتى حاجه. وحنا هذه النقطة اللي وصلنا لها راه اللهم لك الحمد، وحنا كنشكر الله عليها. والشعب راه مدرك ما هي توصل نصف النهائي، واول مرة غتلعبها. وهذه البطولة كانت كتلعب من قبل، وال président كان في السجن انذاك. الحمد لله على كل شيء. الدراري كانوا متاثرين، مشاو قبل النهار. الحمد لله استدرك الموقف السي فوزي القجع بمداخله من السي مختاريد اللي كنشكروه. كاين. السي مختاريد تنشكروا على التواضع، لانه جا عندي حتى المنزل ديالي ودوز لي سعادة سي فوزي القجاع اللي كنشكروه. هو اللي قال لي حبس الدراري وحنا معاهم، وصيفط لينا الحمد لله شي الملتزمات اللي كانت خاصة الدراري تما، مثلا فهمتي شي حوايج، هي غير زعما راه متبع. هذه كانت مفخرة اللعابه تبارك الله، والحمد لله. والله يخلينا احسن شعب في العالم. المغرب بلد عظيم بشعبها العظيم وبملكها الرائع اسد الاطلس. وشكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء. المرة الجاية اللقب ان شاء الله.